شو تدرسين؟ تربية انجليزي. اعطيني كلمة مبروك بالانجليزي. مبروك، زين، عندي غيرها؟ Congratulations. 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 انا اعرف very good, beautiful. ها هي كافية. ها هي. انت بجامعة الامام جعفر الصادق، من هو جعفر الصادق؟ الامام الكاظم. انت تشوفين؟ وما اعرفه صراحه. ها. نسيتهم. نسيتوهم. نرجع جدول الضرب. بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، بس دقيقة، ليش منهزم العالم من عندي؟ ممكن اسألك سؤال؟ دي محاضرة، ما فارغ لك. بس دقيقة، انت فيش مجال، بس دقيقة، شلونك؟ زين. شنو كلمة مبروك بالانجليزي؟ Congratulations. ردوا لك اياها. لا لا. من هم اولي العزم؟ موسى وعيسى. عرفي نفسك بالانجليزي. انا student امام جعفر الصادق، تربية انجليزي مرحلة اولى. عشان عربي انجليزي. هاي شنو هاي؟ تربية انجليزي. والنبي نوح والنبي اسحاق وهود. ابراهيم. ابراهيم والنبي محمد. عاشت ايدك. كلمة مبروك بالانجليزي. Congratulations. ليش ما حد يعرف؟ جامعة الإمام جعفر الصادق، منو جعفر الصادق؟ يعني مو كلش ديني انا. لان اغلب اللي يدخلون انجليزي هم يدخلون حتى يتعلمون، مو عندهم فد خبره سابقه. اولي العزم. ما تعرفيهم؟ ما اعرف. مبروك بالانجليزي. انا اختصاص مو انجليزي. شنو اختصاصك؟ هندسه. ما راح تقول مبروك طول حياتك. What's your name? My name is دعاء. Oh my God, that's nice. Nice to meet you. هاي هاي. خلصنا. 7 في 8. 7 في 8 56. من هو جعفر الصادق؟ ابن الإمام محمد الباقر وأبو الإمام موسى الكاظم. صح؟ عاشت ايدك.